تجري كما ينبغي، وكل المتهم اللي راه يجي راه يتقدم، راه يجاوب على كل الاسئلات، ونظن même الدفاع نتاعهم راهم حاضرين. نظن راهي تجري كما ينبغي والحقوق نتاعهم راهم مضمونين. OK. ترون ان كل ظروف المحاكمة العادلة متوفرة؟ على حال القاعة شوية الامكانيات ما كانش، ولكن القاضي راه يقوم بالدور تاعو كما ينبغي. شكرا. بالنسبة لهيئة.